اخوان، سمعوا الصدمة الاخرى اللي ما طيحش على شي واحد. سمعوا. حلي رجليك، ديري فعلي. يقدر يعرك كاملة وبوجهو يخدم كامله. راك بنتو كيتفرج فيك حريانه. كنقول ولكن انت راك بابا. كيقول لي لا، هادشي راه عادي، راه حيت حنا ما كنستافدوا منكم والو. واش انا نوكلك ونشربك فابور تتكبري وتقادي ومزياني ويجي واحد يديك؟ كنقول له لا. كيقول لي المهم انا غنقول لك واحد الهضرة واللي بغيتي. قلت له شنو هاد الهضره؟ غنقول لك هادي راه ماشي بنتي وغتشرد امك وغتشرد انتي، وانا عارف الام ديالي عزيزه عليا لواحد الدرجة بزاف. اللهم باركي معايا وصبري وحتى شي حاجة ما غتكون، كلشي غادي يكون ساهل. كيفاش غيكون ساهل؟ كيصايبو كيقول لي كيكمي. كنقول له شنو هادشي راه ما تدخلش للعقل. كيقول لي انا باك وكنعرف مصلحتك، خذي كمي اولا راه ما تلومي الا راسك. انا غنخسر عليك كلمة واحده، الدريه ماشي بنتي وغنشدوك داكشي ما نعاودش لك الكحبه حال شي حاله لا اله الا الله محمد. كيقول لي عسير غير يعجبك الحال. الدريه صغيرة ما عارفه ماشي والو. مشكل على قبل ماما باش ما نفرتكش. كنقول او نفرتك العجل ديال ماما، كبرت انا وفي الاخر نطلقها وفين غتولي؟ بشوية بشوية ولا كيقول لي غتمارسي معاه. اش كتقول؟ المصيبة العظمى هي هادي. يا هكا يا هكا ولا خرج عطيني تيس مارسي معايا كيما كيك. مخيرة في جوج حوايج، يا تمارسي معايا يا تخرجي تعطيني التيساع مأكوى الزنقة. كاع الناس كنقول اش كيديروا الناس، انا غنوريك اش كيديروا الناس. ما بغيتيش مرت بالكويان في اليدين، عندي كويات في يديا وعندي حارقني هنايا في كتفي بزز. ولا غنطلق امك وغنفرشها قدام خوتها بلي انايا رجعت عندي حامله. انا كنقول اللهم نصبر ونكملوا المسيرة هكا، غيجي واحد النهار ربي غيدير لي تاويل غنتزوج طرا شي حاجه. المهم ما نخرجش على تخاريه، ما غنخرج على ما نقدرش. درتها النهار الاول. استطاعت فهمتيني، خلاتو يدير الرغبة ديالو. البكا وكنطلب عافاك وحشم راه انا كنت. كيقول لي غيجيك عادي غير النهار الاول، النهار الثاني كلشي الامور غتكون بخير، غير نساي راه عادي، راه اي وحده سولها غتلقاها كدير مع الاب ديالها بحال ما هكا. قصة مؤثرة ومؤلمة والله العظيم، ضرتني بالقلب ديالي. هاد النهار الاول حال شي حاله ما كنقدرش نجلس بحال ما هكا كيف الناس عادي، كنعرف البلاصة اللي كنجلسو ما كنقدرش نجلس. ما كيقربش لي قدام حيت حاول وحاول، كنقول له لا قربتي لقدام راه لا اله الا الله، راه ما بقى عندي ما نخدم. ربما يا ربي تسمح لي، يا ربي تسمح لي، كملوا من عقلكم. كيقول لي اللور ما غيكون لا حمل ما غيكون حتى شي حاجة، حتى واحد ما غادي يعاقبك ونبقاو بخير والامور هانيه واللي بغيتي ديالتك ونخليك تخرجي. حيت شنو كان دار؟ خارجني من المدرسة وكركني في الدار ما كنخرجش، الا لقاني غير قدام الباب ديال الناس. ونخليك تخرجي، نخليك تمشي عند العائله، نخليك ما علينا. النهار الاول هكاك، النهار الثاني كتخرج ماما مع الصباح كتمشي تهز الطاقة في كتابه تبيع وتشري، كيجي كيفيقني بواحد الطريقة حاشا ديال الكلاب، نوضي تاكلي وتشربي ليا وناعسه بحال البقرة. البقرة وراه كيستافدوا منا الحليب والزبده، اش كنستافد منك؟ كاين كيقول لي ها كيشدي، كيقول لي ياه. هذا راه وحش ماشي اب، هذا وحش صيفة ادمي وحش. يا دابا غنهز التليفون ونعيط نقول لهم جيو ديو عليا اختكم، راه ماشي بنتي هذيك اللي والد معاها. فيما ما كتكونش ماما نفس القضية، فيما ما تكونش يخليها تدخل يقول لي تعالي تخشي حدايا في المنطقة سخنين، حتى انا باقا صغيرة ديك الساعة، ديك اللعبة ديال الحوض الاب زعما. كنقول له كيقول قدامها اجي تسخنيني زعما راه بحال بنتو فهمتيني، ويضحك معاها ويلعب معاها وكذا وخشاها معاه في المنطقة، ومن ما كتكونش امها هضره اخرى. ما تخافيش دير راسها عندنا مخشيه حدايا وانا غنخدم عادي تا كنكمل. مرتك عندك هذيك راه قدامت، كيفاش كذا ما عجباتكش طلقها وسير في حالك وخلينا نعيشو بخير. لا وما انت كاينه حدايا وانا غنمشي عند وحده اخرى لاش؟ ما علينا. بقات ديك الحالة من 15 عام حتى 22 عام يوميا، حتى وليت انا صافي ولفت ديك الهضرة ولفت ديك ال système، ولكن الداخل ما مولفاش. حيت كنشوف كنغدر الام ديالي، كنغدر الام ديالي في نفس الوقت كتغدر الام ديالك ومع الاب ديالك وبز منك وبزاف د الحوايج. غير امك كتضرب عليك تماره وانت شنو كديري في دارها؟ هادي بوحدها في الكفاية. كتخرج كتضرب عليك تماره باش تلبسي وتاكلي وتبان لك بحال راناتك. وفي دارك ديري شي حوايج وما قادرش تقولي لا، بحال مع صاحبتو، بحال مع صاحبتو، لدرجة كنبقى مدراسية. دايرة صاحبتو ما دايرهش بنتو، وفادو ماشي الاب ديالها، مربيها بنت ديال مرتو يعني، ودير لها الحالة راه حشومة. يعني شي حوايج انا واخا نعاود لك راه ما غاديش. صاحبتو اللي بغا، صاحبتو ماشي بنتو، ولا ما كيعرفنيش كاع نهائيا، ما عندوش الكبده عليا نهائيا. عادي حتى كيكمل صافي يمشي بلا كيرتاح، يقول لي وما كي دابا شنو طرالك؟ ما كاين حتى شي حاجه، فين كاين المشكل؟ انت خايفة ودايره لنا من الحبة قبه. كنبقى نشوف فيك نقول السيد راه ماشي normal، مادام كيهضر بحال ما هكا راه يقدر اني دير فيا شي مصيبه. انا قلت نصبر، ما بقى ليا والو، انا غنكبر شوية، غيجي ولد الناس، غنمشي نتزوج، كلشي غيبقى تعاود، ونخلي ماما مجموعة مع راجلها، ما نجيش حتى الاخريه ماتها وغادا نشتتها وندير لها الحالة ويضربت عليا تما، صافي خلاها مع راجلها. صبرت يوم بعد يوم، كتخرج ماما وكنطلبها تما غادا في الصباح، ماما كتقول لي ما تنعرف علاش كتطلبيني، كتبقاي تقول لي بقاي بقاي ما تمشيش تخدمي اليوم. كنقول لها لا راه غير توحشتك. الدريه صافي دمرات، ضاقات، تقهرات، غير توحشتك وصافي ما تبقايش تخرج. كتقول لي وانا راني مشيت، شكون اللي غيجي؟ كنقول لها غنمشي معاك ديما، قلت لها ندور صافي ونديك معايا. كنبغي نوصل لها داك بشي حاجة غير باش تخرج تولي تديني معاها، ما نبقاش في الدار، شي حاجة اللي غتبقى تخليني انا وياه. ما بقيتش بغيت نبقى انا وياه، حيت il faut كنبقى انا وياه في الدار صافي راه غطرا ليا عاوتاني شي حاجة ونفس المشكل. تقول لي ماما ما جالساش طبيعية مالك؟ كنقول لها لا راه كناكل الحر. اما بدات كتشك، اما بداو كيدخلوا مع المطار. صافي راني مريضه. جا واحد ولد الناس عاودت ليه مشاكلي، عاودت ليه كلشي، قال لي انا بغيتك كما كنتي ما عنديش مشكل. خديتو تزوجنا، ما درت لا عرس لا والو، صافي ما حضرش ليا حتى العرسي، حيت ملي قلت لي غتجي قال لي دابا الحلوة غتمشي عليا، سكت ما حضر ما والو. الناس اللي جاو يعني الناس اللي كيبغيني يجيو عندي كيقولوا لي واش هذاك باك ولا راجل امك؟ كنقول لهم علاش؟ كيقول لي علاش ما جاش؟ كيجيو على الاب ديالها ما كيجيش عندها النهار ديالها وعنده غير بنت وحده. كنقول لهم لا راه خدام كيخرج déplacement، هو راه غير في البني، راه غير حدايا. ما علينا، تزوجت، دازت الامور بخير وعلى خير. دوزت واحد المدة لقيت الراجل تا هو الفساد والدريات والخروج والشراب. سبحان الله العظيم، ترى هاد الدريه ديال الله يكون في العون، الله يستر. بدل بزاف، وليت خايفة من المرض، خفت من بزاف الحوايج. هزيت بنتي رجعت عند ماما. ملي رجعت قلت صافي غنخدم، نقدر نمشي لبرا نخدم، نصيفط ليهم نعاونهم غير باش ما نتلاقاش مع هاد السيد ونجي عاوتاني عيوجي في وجهو، نخلي لهم البنت ديالي ونمشي انا نخدم ونصيفط لهم حتى نوقف على رجلي. اما عليا جيت رجعت قلت لهم كنشوف انا نخلي لكم البنت وغنمشي لبرا عند بنت خالتي نخدم ونصيفط لكم ونجمعوا ونديروا الدار ونديروا ونوقفوا على رجلينا حتى حنا بحالنا بحال الناس. غير هي ديك الهضرة هي ما تقولهاش، غتبقاي هنا ما بغيتيش هزي بنتك وخرج عطيني بتيسان. ماشي وليتي عادي، مبقاش عندك مشكل، يعني الناس والقدام يعني ولفتي صافي. صافي من المشاكل الصداع ولا كيبزز عليا شي حوايج انك بزنك. حتى لواحد النهار الدريه باقا صغيرة قال لي شتي هذه اللي كتشوفي فيها باقا ما عارفه والو، قال لي غنكبرها معقدة. قلت له كيفاش تكبرها معقدة؟ قال لي غنخدم وهي باقا صغيرة. دخلنا عليكم بالله، واش هذا اب؟ واش هذا عدو؟ واش هذا ما تفهمش ليا انا بدات القصة والله ما تفهمت ليا والله. قالت لي غتحل عينيها غتلقاو من ال départ القراية لا والو اكثر من داكشي ديال دابا نقدروا نديروا اللي بغينا. اش كتقول؟ ما بغيتيش هزي بنتك وخرجي عطيني باتساع. هي فاش انا صافي حيت عندي ولا شاده من بنتها يا ها يعطيني اتساع تشوف بنتك. بنت فين غنبقاو نزيدين؟ الناس كينقصوا من ديك التسقيه ولا كيزيدوا فيها. ما تبغي تخدم ما تخدميش. شوف شحال تبقاي خدامه ليا الشهر كامل وتجيبي لي 30000 ريال، كرانات راه كيمشيو يجيبوها في ليلة وحده في ساعة وحده. اسمح لي عندي بنتي باغا نخرجها دريه مزيانه تصلي ليا من الصغر، تعرف بزاف د الحوايج، تعرف دينا، تعرف الاسلام. اش غتشوفني انا؟ تشوفني الكارو، تشوفني الشراب، تشوفني في هاد الحوايج. كون بغيت داكشي انا كون مشيت ليه ملي انت خرجتيني ليه، ما نبقاش معاك. وشحال هادي هزيت راسي ومشيت لشي بلاصة ما يعرفني فيها حتى شي واحد ونبقى فيه. وليت انا كان ماما من الاخر. بشوية بشوية كنلمح ليها صافي، وانا نقول لها باش بديت لك راه هو اللي بلاني، هو اللي علمني الكارو، هو اللي كان كيعطيني، هو اللي كان كيدير ليا، هو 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 هو.